داسيا دوستر كملات القراية ديالها. اقتصادية وما كتاكلش بزاف. tableau de bord digital 7 pouces. place ال conducteur ملي كتكونوا سايقين. l'écran كبيرة 10 pouces. بالنسبة للاثمنه ديال الداسيا دوستر. boîte à vitesses راه كتجي فيها manuelle، 6 ديال les rapports. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. مرحبا بكم في review جديد على طوموبيل جديده. المراجعة ديال اليوم en exclusivité كما كتبان لكم غادي تكون على معشوقه الجماهير، ال SUV الاكثر مبيعا، داسيا دوستر 2025 la troisième génération. سيارة عائلية وعملية كما العاده. غنشوفوا ال design intérieur extérieur ديالها وغنديروا لها test drive في الاخر. الطوموبيله اللي كاينه عند رحموني Auto Service، concessionnaire automobile اللي جاو في شارع بوردو. اللي intéressé بغى يشري هاد دوستر ولا اي موديل ديال داسيا، غتلقاو ال numéro ديال عبد الله تحت ال description، تواصلوا معاه. ما تنساوش ديروا j'aime على الفيديو وتبارطاجيو مع صحابكم. نبداو على بركة الله كما العاده، let's go. production ديال داسيا دوستر راه بدا في سنة 2010 الجيل الاول، وهذا هو الجيل الثالث ديالها. كما كتبان لكم l'évolution، ال progression ديال هذا الموديل زوينة بزاف. هاد ال finition اللي قدامكم هي العامر اللي تلقاو في la maison اللي سميتها Extrême. la face avant كما كتبان لكم ولات robuste وزوينه بزاف. والحاجة اللي كتعاود في هذا الموديل الجديد هي la forme ديال Y اللي غادي تلقاوها في هاد ال signature lumineuse، هما فين كيشعلوا les feux de jour و les clignotants اللي كتجي LED، les feux de croisement حتى هما كيجيو LED. عندكم bloc phares بولات عاديين halogènes. وهاد la calandre اللي هي الهوية الجديدة ديال الطوموبيلات ديال داسيا، فيها هاد les bandes بيضين اللي غتلقاوها في الجوكر، لوغان وسانديرو اللي déjà صورتهم لكم. monogramme ديال داسيا هنايا restylé. داسيا راه شركة رومانية تابعه ال groupe رونو. وعندكم caméra multivue، راه فيها اربعة ديال الكاميرات وحساسات، فيها aide au stationnement avant arrière. وعندكم هاد ال bouclier هذا اللي شكل ديالو حتى هو حربي robuste. و les prises d'air عاوتاني اللي كيبردوا ال radiateur. l'antibrouillard كيجيو بولات عاديين halogènes. و les entrées d'air عاوتاني في الجناب اللي كيعاونوا في l'aérodynamique ديال الطوموبيله. وال couleur ديالها très spéciale بال beige. وعندكم واحد ال bombage في ال capot الوسط اللي كبير بزاف. بالنسبة لل motorisation راه كتجي فيها ديزل 4 سيلندر 1.5 litre dCi، كديفلوبي 115 ديال les chevaux، 260 نيوتن في ال couple. غادي ندوزو لل jeune passage deux roues هنايا بالبلاستيك. و les jantes كيجيو فيها 18 pouces، en option aluminium à 5 branches، وفيهم هاد la forme عاوتاني على شكل Y، les étriers بال gris وبنوات كونتينونتال. وهاد اللمسة عاوتاني بالبلاستيك اللي فيها واحد rappel ديال دوستر. وغاديين مع هاد les side plates اللي كيبروتيجيو البيبان. ال coque ديال les rétros بال bronze rabattable électriquement، فيهم répétiteur ديال clignotants، détecteur ديال l'angle mort وكاميرا عاوتاني كاينه لتحت. ligne de vitrage بالكحل. وعندكم هاد les barres de toit modulables كتحكموا فيهم كما بغيتو. les vitres اللور surteintées و poignées اللور intégrées في البيبان. واحد les lignes كما كيبانوا لكم ولاو فيها dynamique. عندكم هنايا هاد spoiler فيه واحد bombage اللي كيعطيها واحد l'aspect sportif و intégré فيه troisième feu stop. les extensions حتى هما كحلين هنايا، و les feux arrière حتى هما halogènes، فيهم هاد la forme عاوتاني على شكل Y، ولا clignotants حتى هما كيجيو هنايا halogènes. واحد ال rappel صغير عاوتاني ديال داسيا. عندكم هاد bouclier عاوتاني robuste بال gris، l'inscription داسيا بال bronze، كاميرا من اصل 4. وعندكم لمسات هنايا عاوتاني بالبلاستيك و rappel ديال دوستر في هاد sticker هذا. pare-chocs اللور حتى هو فيه حساسات كما قلت لكم. هنا راه كاين l'antibrouillard، وفي الجنب الاخر عندكم ديال marche arrière و les réflecteurs و les crochets الا بغيتو تجروا شي حاجة. بالنسبة لل coffre راه فيها كبير اللي كيتحل manuel، خسارة اللي ماشي électrique، كان غادي يكون un plus. واحد ال volume عندكم هنا ديال 542 لتر، وملي كتهبطوا la banquette arrière بطبيعة الحال راه كتزاد لكم المساحة. عندكم prise هنايا 12 فولت و éclairé. واللور ديال الطوموبيله حتى هو راه ولا زوين بزاف. قولوا لي في les commentaires واش عجباتكم الطوموبيله ولا لا. ال volume ديال réservoir 50 لتر، الناس اللي بغاو يعرفوا ال plein ديال الطوموبيله. وبطبيعة الحال راه فيها ال AdBlue، كاع les motorisations جداد ولا مفروض عليهم انهم يديروه. espace اللور راه الطوموبيله راه familiale، كاين مساحة فين رايحوا ثلاثة الناس مرتاحين، كاين l'empattement. عندكم هنايا ال Isofix، كراسة ديال الدراري الصغار، واحد l'espace de rangement هنايا. وهاد اللمسة هادي U-clip كتقدروا تعلقوا بزاف ديال الحوايج، وجوج ديال les prises USB type C باش تشارجيو. عندكم les poches هنايا، مساحة ديال التخزين. هذه بلاصة ال conducteur حنا غادي نتعرفوا عليها دابا، اللي حتى هي ولات زوينة بزاف. عندكم واحد البولات هنايا، les vitres اللور électriques و poignées بال chrome و de profil. هانتوما الطوموبيله كيفاش كتبان لكم، SUV compacte مع les jantes كتبان زوينة بزاف. طول ديالها 4 متر 34 سنتيمتر، poids ديالها كيوصل تقريبا طون و 300 كيلوغرام. واحد اللبسه هنايا rappel ديال الطوموبيله بحال غادي تلقاو في طوموبيلات ديال الجيب. وغادي نوريكم la face avant مع les feux، surtout مع ال signature lumineuse très spéciale futuriste وزوينه بزاف، ومن احسن ال SUV اللي عندهم واحد الشعبية كبيرة في المغرب كما قلت لكم. والساروت ديالها هو هذا، فيها culasse entrée، carte main libre، فيه هنايا monogramme ديال داسيا فاش كتحل الطوموبيله، فاش كتسدها، فاش كتحل ال coffre، وفاش كتشعل les feux. دابا غادي نشوفوا l'intérieur اللي حتى هو راه تبدل بزاف. وكما العادة غادي نبداو contre-porte، les vitres بربع électriques هنا فاش كتلوكي les vitres اللور. عندكم les rétroviseurs électriques و rabattables، poignées بال chrome، وكدير لكم هاد l'animation ملي كتحلوا الطوموبيله كما كتشوفوا. كاين بلاستيك اللي شوية dur، كون كان moussé كان غادي يكون احسن. واحد الشريطات هنايا، وهاد l'insert décoratif فيه حتى هو هاد la forme على شكل Y بال gris. مساحة ديال التخزين في الجنب. و les sièges هذا هو الشكل ديالهم، semi-cuir بال gris، وقدام فيهم monogramme عاوتاني ديال داسيا بال bronze، و les surpiqûres بال bronze، و réglable manuellement من التحت. Frein à main électrique جا في هاد البلاصه. هنا mode économique، وال hauteur ديال les feux، وال volant راه réglable profondeur و hauteur. وكندخلوا لداخل، ديما اول حاجة كنديروا هي start engine، فيها accès démarrage main libre، باش نشوفوا هاد l'intérieur اللي حتى هو كما كيبان لكم ولا moderne وزوين بزاف. عندكم هاد ال volant هذا multifonction à double méplat sportif، les surpiqûres بالكحل à 3 branches، chromage، monogramme عاوتاني ديال داسا restylé. هاد ال face هنا كاين régulateur limiteur de vitesse، téléphone كتجاوبو كتقطعو، commande vocale، وفاش كتبدلوا المعلومات في tableau de bord digital 7 pouces، الشكل ديالو واضح وعصري وكي afficher لكم كاع المعلومات اللي غادي تحتاجو. الجنب كاين l'allumage des feux فيها automatique، clignotant، l'appel phare. وال face الاخر l'essuie-glace حتى فيها automatique، détecteur de pluie. واللمسه اللي غتلقاوها عند كاع الداسيات وحتى فرونو هي هاد اللمسة هنايا، كتزيدوا ال volume ديال الصوت ولا كدوزوا الراديو. هاد البلاصة راه كيكون support smartphone، والجديد هي هاد l'écran هادي كما كتبان لكم 10 pouces، اللي فيها système multimédia compatible مع Android Auto، Apple CarPlay sans fil. هنايا ال home، ال média، téléphone، Apple CarPlay، Android Auto، وال véhicule réglage. عندكم هاد all-road info، معلومات ديال off-road، وفيها l'aide à la descente، و raccourci ديال الكاميرا multivue، كاع les angles كما قلت لكم في الجناب والقدام واللور. وهاد les lignes de guidage راه directionnelles dynamiques، كيتحركوا، كيعاونوكم في stationnement. الشكل ديالها زوين، جات محطوطة هاد l'écran هنايا ساهله، les aides de conduite، ال véhicule réglage، les buses d'aération. شوفوا فيهم هاد الشكل عاوتاني على شكل Y بال bronze، كاينين جوج هنا، وحده هنايا وحده في ال face الاخر. وعندكم هاد l'insert décoratif اللي فيه حتى واحد ال rappel ديال دوستر. Climatisation راه كتجي فيها اوتوماتيك، خلاو هاد les boutons physiques، الحاجة اللي مزيانه، سهل فاش كتحكم فيهم. Triangle 4 signal و fermeture centralisée فاش كتسد الطوموبيله وكتحل. واحد l'espace de rangement لتحت، و prise 12 فولت، وجوج ديال les ports USB type C éclairés باش تشارجيو، و recharge par induction، كتحطوا التليفون كيتشارجا. وهنا عندكم levier de vitesse، boîte راه كتجي فيها manuelle، 6 ديال les rapports. Reverse كديروها بهاد الطريقة باش كطلع لكم caméra de recul. وفي الجناب كما قلت لكم كاع les angles، الحساسات اللي كيعاونوكم باش تستاسيونيو. لمسات هنايا بال chromage، واحد المساحة ديال التخزين صغيرة فاش تقدروا تحطوا الصرف، les porte-gobelets و accoudoirs اللي مخدومة بهاد ال matière هادي فحال الدام، فيها حتى هي واحد espace de rangement. Les sièges هذا هو الشكل ديالهم، راه très confortable، l'appui-tête حتى هو راه مريح. عاوتاني فيهم rappel كما قلت لكم ديال داسيا بال bronze. Boîte à gants فيها espace de rangement، مساحة ديال التخزين اخرى في الجنب. عندكم الضواو هنايا و visière اللي فيها مرايه. وصلنا لاخر فقره في الفيديو كما العادة اللي هي ال test drive. نضرب واحد الدورة صغيرة بهاد داسيا دوستر la troisième génération montée en gamme. في هذا الموديل هذا هانتوما بلاصة ال conducteur، ال conduite ديالها راه ولات زوينة بزاف. عندكم هذا ال volant هذا maniable، ساهل فاش كتحكموا فيه. L'écran اللي كبيرة داروها 10 pouces. في هذا الفيديو بطبيعة الحال معايا خويا عبد الله اللي هو يا commercial في رحموني Auto Service. شكرا خويا عبد الله. السلام عليكم ومرحبا بكم سي امين، مرحبا بالناس ديالك، مرحبا بكم عندنا في رحموني Auto Service اللي كنتواجدوا في التقاطع ديال شارع بوردو مع شارع مولاي يوسف، concessionnaire رونو داسيا. بالنسبة اللي محتاج اي حاجة مرحبا بهم. غيلقاو ال numéro ديالك في ال description. على الراس والعين، مرحبا بكم. Joignable اخويا عبد الله ياك؟ Bien sûr joignable، بالنهار وبالليل كاع على قبلك، مرحبا بك. الله يحفظك خويا عبد الله. اول حاجة هما les finitions اللي كاينين. Alors بالنسبة لهاد ال nouveau دوستر كاينين فيها اربعة ديال les versions. كاينه la version essentielle، كاين la version expression، وكاينه la version journée، وكاينه la version extrême. هي هذه ال extrême هي اللي صورت لهم في ال showroom، هي ال haut de gamme، هي العامره اللي كيجي فيها هاد ال couleur هذا زوين بزاف الجديد ياك؟ هذا couleur جديد، هذا le beige. هذا لون جديد يلاه خرج دابا في داسيا وفي هاد ال nouveau دوستر. وكاينين d'autres couleurs، par exemple كاين ال vert cèdre، كاين ال kaki، كاين le gris schiste، كاين le noir. كلشي disponible؟ Disponible الحمد لله، كلشي disponible، كلشي موجود، même pour les pièces ديالها وهذا كاينين disponibles. الحمد لله. Les avantages ديالها انها كتباع بزاف هما هاد النقاط ديال ال pièces. طوموبيل اقتصاديه، rapport qualité prix كما كنقولوا. اثمنه ملي جبتي لي ال prix؟ متناول الجميع، هي كتبدا من 226 الف درهم و900 درهم la version essentielle. هاد الثمن هذا TTC، hors frais d'immatriculation، hors peinture métallisée. وكاينه la version extrême اللي كتبدا ب 260 الف درهم و500 درهم، حتى هو TTC، hors frais d'immatriculation، hors peinture métallisée. وكاينين des options des packs اللي كيتزادوا exactement pour la version journée و extrême. غير في هذوك الجوج؟ غير في هاد الجوج. Par contre l'essentielle expression، l'option اللي كتزاد هي la peinture métallisée. بالنسبة puissance fiscale ديالها 6 ديال les chevaux. Bien sûr, بالنسبة la puissance fiscale هي 6 chevaux diesel، 6 rapports. La consommation ديالها 4.7 اللي هي اقتصادية par rapport للحجم ديال السيارة والموتور ديالها. وهادو من les avantages ديالها انها الاكثر SUV مبيعا في المغرب كما قلت لهم، ياك؟ Exactement. هي ال consommation، pièces de rechange والاثمنه وهاد les prix. و les options. هاد le segment هذا ما كاينش في le marché بحال هاد le segment ديال Dacia Duster بهاد le prix هذا في ال marché. في المغرب كامل ما كاينش هاد le segment بهاد le prix هذا. Garantie ديالها شحال؟ ال garantie ديالها 3 سنين اولا 100000 كيلومتر. هانتوما بلاصة ال conducteur ملي كتكونوا سايقين راه زوينة بزاف، و basée على plateforme CMF-B، وكتجي traction وكتدفع بالروايد القدام. La concurrence مع من نقدروا نحطوها اخويا عبد الله؟ انا صراحة الله بوحدها، ياك؟ ما كاينش un concurrent ديال Dacia en général. غنخليهم هما تحت في les commentaires، قولوا لي كاينه Suzuki Vitara ولكن ماشي commercialisée، ما كايناش في المغرب. قولوا لي تحت في les commentaires مع من نقدروا نحطوها Dacia Duster، مع من تقدر تنافس. 0 100 راه كديرها في 10.2 secondes، vitesse maxi ديالها كتوصل 180 كيلومتر في الساعه. واحد الحاجة هي هاد ال U-Clip، كتقدروا تركبوا بزاف ديال الحوايج. سيبورات اللي كاينه هنايا، كاينه في الجنب، كاينه في اللور، تقدروا ديروا des tablettes، وكاينه حتى في ال coffre، حاجة اللي عملية اخويا عبد الله. Exactement. هنايا بالنسبة les accessoires ولا التليفون، الحاجة اللي مهمة الصراحة الله في هذا الوقت ديالنا. ال volume ديال ال coffre حتى هو مزيان، 542 لتر، كبير. 542 لتر. و l'espace حتى هو، طوموبيل راه familiale. Bien sûr, spacieuse, spacieuse كما كتشوف. Montée en gamme في هذا الموديل الجديد اخويا عبد الله، ياك؟ نقدروا نزيدوا هذه الاضافة هذه. Dacia Duster كملات قرايتها. بالنسبة دابا باقيين كاينين الناس اللي باقي عندهم واحد الفكرة على les modèles ديال داسيا، باقي عندهم واحد الفكرة اللي ماشي هي هذيك. Par contre كنلقاو علامات تجارية اللي كيبدا السعر ديالهم من 400 الف درهم وما غاديش نلقاو فيهم هاد les options اللي كاينين مثلا في داسيا و surtout في Duster. اللي تزادوا par rapport الجيل الثاني، recharge par induction. Recharge par induction, la clim automatique, frein à main électrique, détecteur d'englement, l'écran 10 pouces. هادو كتلقى علامات تجارية اللي هما السعر ديالهم كيبدا من 400 الف درهم وما غاديش تلقى فيهم هاد les options هادو اللي كاينين في هاد Dacia Duster ولا في d'autres modèles ديال داسيا. Donc meilleur rapport qualité prix. Bien sûr. هاد les critères راه هما كيخليوها انها الاكثر SUV مبيعا في المغرب. هانتوما بلاصة conducteur عاوتاني ملي كتكونوا سايقين، logo stylé ديال داسيا. داسيا كما قلت لكم راه شركة رومانية تابعه رونو. وهادي بلاصة ال conducteur، la forme على شكل Y اللي كتعاود بزاف، اللي كنلقاوها في ال Lamborghini Urus عبد الله. Surtout دابا الا بغى الانسان ياخذ هاد le segment هذا بهاد les options هادو في واحد علامة تجارية واحدة اخرى، راه كما قلت لك راه غادي يخصو غادي 400 الف درهم والفوق، وشوف واش غادي يلقى بحال هاد la finition كما كنقولوا ولا لا. Les rappels هنايا، طوموبيله ولات robuste الشكل ديالها. هي déjà Duster futuriste. Robuste, oui. وغادي نجربوا لكم واحد l'accélération باش تشوفوا التسارع ديالها. هانتوما كما كتبان لكم ال tableau de bord digital 7 pouces، حتى ال suspension مع ال dos d'âne راه مزيانه كما غتبان لكم، très confortable، وال visibilité كتبان لكم مزيان مع les rétros، وفيها détecteur ديال l'angle mort، ملي كيكون ضوب لكم شي واحد راه كيسني لكم هنايا ب l'orange. Donc هذه المراجعة ديال اليوم، كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. الا عجبكم راكم عارفين ديروا j'aime، commentaire، بارطاجيو مع صحابكم، وخليو لي الطوموبيلات اللي باغي تشوفوا، راه كنقراهم وكنجاوب عليهم. وانستغرام تماك تبعوني. شكرا بزاف خويا عبد الله. مرحبا بكم ونهار كبير. الله يحفظك. ومرحبا بالناس ديالك على الراس والعين، ومرحبا بهم في اي Auto وقت. Service كما قال لكم عبد الله في شارع بوردو، اللي بغى حتى رونو يتواصل معاه. يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.